فاكر يا صديقي زمان واحنا في المدرسه كان يقول لنا ان الجسم ده فيه تريليونات من الخلايا، وكل خليه من دول في حاجه جواها اسمها الميتوكوندريا، ودي بيكون جوه الخليه ومسؤوله عن انتاج الطاقه. بالبلدي كده مصنع انتاج الطاقه جوه الخليه. لقوا بقى حاجه موجوده بكميات كتير جوه الخلايا ومسؤوله عن انتاج الطاقه، ودي اسمها الكيوتين. ده غير دورها الفعال في تحسين الدوره الدمويه وكمان صحه القلب والوظائف بتاعته. فبسبب تحسين الدوره الدمويه وكمان انتاج الطاقه جوه الجسم ده خلى البرفورمانس وادائك عالي جدا في التمرين. الكيوتين ما وقفش تاثيره على الدوره الدمويه في كده وبس، ده كمان بيقلل الكوليسترول الضار اللي هو ال LDL لو دينستي لايبوبروتين، عشان كده بيخلي الدوره الدمويه وصحه القلب بصحه افضل. ده غير انه انتي اوكسيدنت قوي جدا، يعني مضاد للاكسده، وده بيحارب الفري راديكالز. وايه هي الفري راديكالز دي؟ وهي الجسيمات الضاره اللي بتيجي من بره الجسم. والجسيمات الضاره دي بتيجي من بره ازاي؟ عن طريق عوادم السيارات والتدخين السلبي، وكمان المبيدات اللي بتكون موجوده سواء في الاكل او بترش في الجو، وايا كان حاجه خارجيه ممكن تكون ضاره بتاثر بطريقه عكسيه على صحتك. ودي على فكره ممكن تلاقوها في موقع ايفيت. تستخدم